السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو هذا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيت باش نصور لكم الجديد اللي كاين عند اسماعيل وعند هشام، الملابس الداخلية بجميع اشكالها. المهم غادي نصور لكم ونعطيكم الاثمنه بالجملة. بالنسبة للناس اللي بغات تبدا البيع والشراء، توكلوا على الله، واحسن مشروع كما كنقولها دائما تقدوا تبداو به هو الملابس الداخلية، حيت خدام العام كامل. مازال هكا بيجامه ولا اي domaine اخر كتقدر تبدل فيه السلعة، بحال البيجامه كتخدم ديال الصيف بوحدها، ديال demi-saison بوحدها، ديال الشتاء بوحدها. بالنسبة للملابس الداخلية خدامه العام كامل، ما كتلقاوش مشكل. الدراري الله يعمرها دار، اثمنه ان شاء الله جد مناسبة. العنوان حتى هو راه قريب، ما كتوحلوش فيه. غادي ان شاء الله نخليه لكم وغنعطيكم جميع المعلومات اللي كتخص هذا المحل، السلعة والثمن ديالها بالجملة. كنتمنى ان شاء الله تجيو تقداو عندهم، راه ناس ميسرين كما جاو تقداو بزاف ديال الاخوات وتواصلوا معايا وقال لي سميرة الله يرحم لك الوالدين، والله العظيم داكشي اللي قلتي راه هو اللي صناه. ناس ظريفين وحتى السلعة الحمد لله ميسرة، كيصوروا لي حتى السلعة اللي كيتقداو، الله يكمل عليهم بالخير. الحمد لله بداو البيع والشراء وكلشي كيتوكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. المهم ان شاء الله غادي نصور لكم السلعة اللي كاينه هنايا. كنتمنى ما تنساونيش من اللايكات، اللي تفرج يخلي لي like الفيديو، الله يجازيكم بالخير، باش ان شاء الله الفيديو يوصل لناس اخرين وحتى هما يستافدوا. كاين بزاف ديال الناس اللي باغا تبدا البيع والشراء ما عارفاش منين غتبدا ولا ثمن السلعة ولا فين غادي تمشي تتقدى. انا كنحاول انني ان شاء الله نوصل لكم جميع المعلومات وكنتقاسم معكم التجربة ديالتي، بحكم حتى انا راه هذا ال domaine ديالي. الحمد لله راه الخير والبركة، اللي بغى يبدا يتوكل على الله. انا ان شاء الله دابا غادي نصور لكم السلعة اللي كاينه والثمن بالجملة والمحل فين كاين ورقم الهاتف ديال الدراري، راه غادي نخليه لكم ان شاء الله في الفيديو. كنتمنى تكملوا حتى الاخر غير باش تستافدوا. انا راه هاد الفيديوهات يعني كنبغيكم تستافدوا فيهم بزاف، تعرفوا السلعة وتعرفوا الاثمنه، واللي بغى شي حاجة يسكرينيها يتواصل معاهم ويقول لهم خليو ليا. بالنسبة للتوصيل راه كاين جميع المدن، وحتى العنوان ديالهم راه كي قلت لكم قريب، راه ما كتوحلوش فيه. انا ان شاء الله دابا غندور لكم الكاميرا للسلعة والثمن ديال كل حاجة. كنبدا نصور لكم السلعة غير برا في الطابله اللي على برا في المحل، الساعة الحمد لله هو الضوجه. دابا غنصور لكم في وسط المحل ان شاء الله. المهم راه السلعة تبارك الله متنوعة ما شاء الله، راه غنقرب لكم غير شي موديلات، راه ما نقدرش نصور لكم كلشي. راه كاين المحل على الداخل وكاين المحل هنايا اللي في الوسط وعاد كاين برا، يعني راه ما نقدرش نوريكم كلشي. وكنجيو المحل كما جاو كاع الحمد لله الاخوات وتقداو، كنقول لهم الله يكمل عليكم بالخير، والله العظيم كيفرحوني. اليوم نيت تلاقيت مع متتبعه الحمد لله، ويعني حتى هي عن طريق القناة وحتى هي تقدات، الله يسهل عليها ان شاء الله غيلقى عاد تيسير. المهم انا غادي نصور لكم ان شاء الله الموديلات اللي كاينين، خذوا فكرة على الاثمنه وعلى العنوان، على جميع المعلومات اللي كتخص هذا المحل. يلا نخليكم معايا. اللي باقي ما تابوناش كنقول لكم اللي طاح في ايدو الفيديو ديالي تابوناو معايا الا عجبكم المحتوى ديالي، وتشجعوني حتى انا ان شاء الله باش نبقى دائما نصور لكم المحلات هكا بحكم التجربة ديالتي. اي مجال بغيتوه غير كتبوا لي في التعاليق ان شاء الله، راه كنجاوب جميع الاسئلة، كنجاوب جميع التعاليق وكنلبي ان شاء الله الطلب. كما اليوم راني صورت لكم المحل ديال البيرميدا وسليب وال body و collant بجميع اشكالهم وبزاف ديال السلعة، راه كل محل باش كيتميز، كل محل باش كيتعرف. المهم راني كنلبي الطلب غير يعني مع الوليدات وداكشي ما كنلقاش كيفاش نخرج دائما. المهم غير صبروا مع ختكم الوقت ما ان شاء الله تلاح الفيديو، راه غير ديروا فعلوا الجرس وديروا داك الجرس اللي عندو الودينات باش ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد. فيما اللي حكاش حاجة جديدة ان شاء الله توصلكم. معكم اول حاجة غنبدا معكم بها هي هاد السوتيانات. هادي بونجه خاوية، ها انتم شوفوا هاد التشكيل ثاني راه جديد. اللوينات اللي فيه كاين الابيض، كاين ال noir، كاين هاد المرتديله، كاين هاد ال gris وال bordeaux وهاد اللوين ال bleu marine. شحال مديره هادي اسماعيل؟ 25 درهم. بونجه خاوية وطايات كبار، هادو بونجه خاوية طايات كبار 25 درهم. اسماعيل راه كيجبد لكم من الحاجة الغابرة باغي يوريكم الجديد اللي كاين دابا. راه خويا دوك الموديلات نصوروهم. لا لا تبارك الله هادو راه كبار نيت. هادي حتى هي بونجه خاوية. شوفوا شوفوا هادو هانتوما. بونجه خاويه، واعرين هادشي. هانتوما الجديد. حسب هذاك يكون. فيها السلك، شوفوا الصمته. صافي. الصمته عريضه، حتى هاد الصمته اللي كاينه هنايا حتى هي تبارك الله عريضه، يعني مخدومة زوين، شي حاجة نقية ولوينات واعرين. كاين هاد ال saumon، كاين البيج، كاين الغوج، كاين البوردو، كاين ال noir. هادي اسماعيل شحال دايره؟ 25 حتى هي. 25 درهم، بونجا خاويه، grande taille، ما فيهاش السلك، 25 درهم. واعرة والله العظيم لا واعره، وحق الله تشوفوها مباشرة واعره. بلاتي نزقي لكم على الكاميرا مزيان، ها انتم شوفوا. هذاك كيسول عليها واش ال soutien ال soutien اللي شبكة فيه السلك. هذا سول عليهم شي متتبع تا هو من طرف القناه. المهم انا نوصل الفكرة لجميع الناس. هذه سوتيان شبكة كلها غير مشبكه بالسلك. ها انتم شحال دايره؟ شحال دايرة الثمن اسماعيل؟ قول لها اسمها شحال دايرة. عندك 20 درهم. هذه 20 درهم، مشبكه غير هكا، ما فيها لا بونجه لا حتى شي حاجه، خاوية كلها غير شبكة دايزه بالسلك، 20 درهم. ها انتم اللوينات اللي فيها، كاين هاد ال bleu ciel، كاين الابيض، كاين المرتديله، كاين ال noir، كاين ال gris، وكاين ال beige ال beige. ها انتم اللوينات واعرين. هذه راه سول عليها متتبع من القناه. ها انتم راه كاينه السلعة تبارك الله متنوعة. ها انتم هادو راه السوتيانات ديال العيالات، واخا انا غادي نشد لهم هنا. هادو راه كاين ال Capri، كاين Triomphe، كاين بزاف ديال الماركات اللي حاجة مزيانه، الثوب ديالهم ما نعاودش ليكم، شي حاجة زوينة. انا كنت كنديو من المحل بحال هاد الموديل هذا، دابا راه كنوجهو لكاع المتتبعات كيجيو يتقداوه. وكاينه ال Capri اللي كنت كندي انا بزاف للمحل، مديرين 420 يعني 21 درهم. كاينين هادو سوتيانات بونجه خاوية، نديرين لهم هاد الصدايفات هنايا. هادو القطن شحال الثمن ديالهم؟ 25 درهم، 25 درهم. بونجه مضوبله اسماعيل. المهم راه السلعة تبارك الله متنوعة، راه ما نقدرش نصور كلشي، راه كنعطيكم عا فكرة وجيو للمحل وشوفوا على عينيكم. ها انتم نشوفوا ما شاء الله، هادشي راه كلشي سلعه مختلفة. هنا راه 10 اللي مجبودين، عاد كاين ال dépôt لداخل كيحطوا فيه السلعة. ها انتم شوفوا هاد التشكيل، هادي بونجه مضوبله bien bombée، هادي راه عامرة قاصحة. شحال دايرة؟ 26 درهم. ها انتم اللوينات اللي فيها والشكيل واعر، كاين الكرونه، كاين الكحل، كاين الابيض، كاين هاد ال cachemire، وكاين هاد الخضيضر، وهاد ال saumon. لوينات واعرين. ها انتم الشكيلات ديالهم. ها انتم راه جيو للمحل ان شاء الله، راه غتلقاو فيه كاع السلعة اللي بغيتو. كاينه البونجه الخاويه، راه التشكيلة دا اسماعيل ما فايتش صورناه هذاك. ها انتم الكبار، الموديل ديال الكبار فيه هذاك الكبير. داك البلاستيك فيه بزاف ديال الزواقات. قال لكم البونجه الخاويه ال grande taille بلا سلك، فيها بزاف ديال الموديلات، فيها بزاف ديال ال design وديال الزواقات. ها انتم هادي راه بونجه خاوية grande taille بلا سلك. شحال دايرة حتى هي؟ 25 درهم. ها انتم شوفوا هاد الشكل ديال ال carreau واعر والله الا واعر. ها انتم اللوينات اللي فيه 25 درهم. الصمطه عريضة اللي دايزه في الجناب، والصمطه عريضة اللي دايزه هنا في الكتف، خدمة نقية، 25 درهم. هادي بونجه مضوبله، ثمن 26 درهم، بونجه مضوبله. انا كنوريكم هادشي زويوقات، كاين بحال هادشي اللي هكايا كيكون موردين، كاين اللي شبكة، كاين اللي simple، كاين القطن، وعاد كاينه البونجه الخاويه بالاشكال، البونجه العامره بالاشكال. ها انتم شوفوا هاد الشكيل، ها انتم واعر. هادو راه الوينات خطيرين. شوفوا هاد الشكل كي داير، ما كاملش اللون ديالو، ولكن بحال هادو راه باقي داخل مثلا. ها انتم شوفوا هاد الشكل هذا راه تا هو خاوي، ما فيه لا بونجه لا حتى شي حاجة، ما فيه لا سلك لا والو. ها انتم واعر واعر هاد الشكل هذا. المهم راه الاثمنه كاين هنايا deux pièces. ها انتم. كل série فيه تقريبا ستة الالوان. كاينه البونجه الخاويه، كاينه العامره، كاينه الفراشة. شحال الثمن؟ فيهم الاثمنه، كاين الاثمنه كيبدا من 35 حتى ل 40 درهم. دابا ولا deux pièces ب 35 درهم عوض ما كان ب 40 درهم او لا 44، كان ب 42 درهم. دابا راه ولا بادي من 35 درهم، deux pièces 35 درهم. كاينين حتى الشوميزات de nuit، وهذيك كاينين السوتيانات. ها نتوما. طاليات من الدرهم. بلاتي، ها نتوما تبارك الله، شوفوه راه المحل، ما كنقدرش نصور كلشي. راه هاد ال face هذا كله غادي غير سوتيانات كامل، وهاد ال face هذا راه غادي كله مايو من الفوق تقريبا حتى لتحت. هادشي راه كلشي سلعه مختلفه، راه الغضب الغضب ديال الشكيلات، كلشي هادشي مايوات. انا غنقرب لكم دابا الشكيلات في المايو. ها نتوما، تعال عطيني الاثمنه اسماعيل. كاين هاد الشكيل هذا، المايوات اللي بادين من ال M وال XL، بعد مرات كيكون فيهم double، بعد مرات كيكون حدهم ال XL، كيكون سمول. شحال ندير الثمن؟ هادو كاينين، هادو كيديروا 10 درهم. هذا عندك، هذا عندك، هادو ديال الشام ديال اسبانيا. هادو مايوات ديال اسبانيا 10 دراهم. عندك هذا، نبداو من هنا، عندنا هذا فيه العطه جيلات. كيدير 9 دراهم. وهذا فيه ال simple وفيه تكون ال paquet مزوق. مختلفه. هاد ال paquet راه مزوقه، هادي راه ما كتجيش كلها بحال بحال. 9 دراهم. هادي اللي فيها هاد الرجيلات كنت كندير الحانوت انا بزاف، 9 دراهم. ها انتم راه كاين simple، كاين اللي مخطط، كاين اللي هكا مزوق، 9 دراهم. هذا تا هو فيه bande. هذا فيه الباندا تا هو 9 دراهم. هذا تا هو. هذا فيه غير هاد الباندا هكا دايزه من الفوق و simple، 9 دراهم. هذا راه داو شي متتبعات. شحال ندير؟ 8 ونص. هذا 170 ريال. صافي، هذا 7 ونص، هذا كلهم هاد الصف هذا. هاد الصف كامل ندير 7 ونص، يعني 150 ريال. هذا تقدر تلقاه. شوفوا هذا راه كاين، هذا كله شبكه، هذا المايو. هذا كتحيدو، هذا كتلقاه هنايا، هذا الشبكة الوسط. اييه، هذا فيه هاد الشبيكه هكا الوسط. كاين هذا simple، كاين هذا اللي فيه ديك الشبيكه دايزه. راه كاين اختلاف هادشي ديال المايوات. المهم هاد الصف كامل 150 درهم المايو. 150 ريال. 150 ريال، 150 ثمن الجمله. ال série كاين اللي فيه 12 وكاين اللي فيه 24. حتى لا لقيتو ال série فيه 24 راه كيقسم لكم، خذوا 12 باش تبداو. grande taille. كاين هذا. ها انتم المايوات ال grande taille. شحال ندير هذا؟ 9 دراهم، grande taille ب 9 دراهم. هذا تا هو فيه هاد الجويبات هنايا، 9 دراهم. هذا شكيل زوين تا هو كيديو العيالات، تا هو ب 9 دراهم. هذا تا هو 9 دراهم. مايوات grande taille واصلين حتى ل 4 XL، 9 دراهم باش كيطيح الواحد جمله. ال paquet كتصيبو فيها 12 اولا 24. هذا تا هو 9 دراهم. هذا كنت كندي تا هو المحل، كيبغيو العيالات، 9 دراهم. هادو راه الطايات كيبداو من double الفوق، double، 3، 4، كاين بعض مرات واصلين حتى ل 5 XL. ها انتم هي 4 XL، تبارك الله طايات كبار ديال العيالات. هذا ديالاش؟ هذا 11 درهم لوناس. هادو موديلات تاني اللي زايدين شوية في ال qualité كتر. كاين الغالي، الموديلات بزاف. هذا شحال؟ حتى هو مع هذا 11. 11 درهم. ها انتم في هاد اصبروا هنايا في الجناب وهاد اللعيبة هنايا، وال qualité راه ما نذاكروش عليها. هذا 11 درهم. هادو ال grande taille، راه تبارك الله السلعة متنوعه. جيو للمحل وشوفوا، انا غنخلي لكم العنوان. هذا ندير 8 ونص، 170 ريال. تا هو ال grande taille هذا. هانتوما اللوينات، راه كل série كتلقاوه فيه اللوان، كل série فيه اللوينات. هذا ندير 160 ريال. وراه كاين هذا وقيلا فيه 24 هاد ال paquet. الا بغيتو عام الصهر يعطيكم 12، يعني ضروري من 12 للفوق. بالنسبة للسوتيانات راه كيكون من 6 للفوق. بغيتو تضوبلو السيريات، بغيتو تاخذوا غير 6. ها انتم شوفوا هاد الشكيل شحال زوين، بونجه خاوية بلا سلك. ها انتوما شحال؟ 26 درهم. فيها هاد الشبيكه اللي كتجي هنايا في الوسط طالعه في الصدر. هذا ما بقاش فيه بزاف. هذا قال لكم هذا الموديل هذا راه تهز تبارك الله، ما بقاش فيه بزاف، وكنقدو ان شاء الله كيزيدوه. المهم راه السلعة راه متنوعة في المحل، جيو للمحل وشوفوا على عينيكم، اللي ما وريتهاش لكم انا راه غتشوفوا على عينيكم. كاينين المايوات ديال العيالات، هادو راه مديرين 75 ريال، 75 ريال. كاينين هادو، كاين المايوات ديال الوليدات الصغار، ها نتوما هادو راه الدراري ديال القطن. كاين هاد المثلث تا هو قطن ديال البنيات هيلو كيتي. كاين هذا اللي بيرميدا هكا كيجي شويرط تا هو ديال البنات. كاين هاد الشكيل هذا تما راه مايوات ديال البنيات، كلشي اثمنه مناسبة. كاين هاد الليغات ديال الخماريات، كاينين هادو ديال البنيات الصغار، ها نتوما دابا راه كيتلبسوا مع الكسيوات هاد اللايبات هادو. شحال ندير هاد اللايبه؟ 15 درهم. اللايبات ديال البنيات الصغار وراه فيهم الطايات. هادو الليغات ديال الخماريات، شحال باقي ندير الليغات؟ 6 دراهم. هزز هذيك عافاك، هادي قصيرة. ها انتم هادي ليغا قصيرة شحال دايرة؟ حتى هي 6 دراهم. كاينه ديك اللي طويلة وكاينه هادي اللي قصيرة 6 دراهم. المايوات شحال الاولاد والبنات هاد المربع؟ الناس كاين هذا 5 دراهم، هادو رخاص. هادو 5 دراهم باش كيطيح. 5 دراهم باش كيطيح الواحد. ديال الولاد 6 ونص. هذا 130 ريال، 6 ونص ديال الوليدات. وراه كاين جميع الطايات بادي من عامين، من عامين حتى 12 عام، حتى ل 10 سنين، من عامين حتى ل 10 سنين. عندك هذا ديال 8 دراهم ديال هذا ندير 8 دراهم ديال هانا، ماركة مزيانه، ندير 8 دراهم باش كيطيح الواحد. المهم بالنسبة للعنوان ها نتوما راه دائما كنصور لكم en face مع صيدلية مختبر محمد الخامس. راه غير توصلوا اي واحد تسولوا على الصيدلية راه غادي المحل en face معاه، غيقول لكم راه غير زيدوا شوية على السطوب الاول زنقه الشمال. غير كتوصلوا للسطوب الاول كتدخلوا واحد شوية قول لهم الصيدلية ديال محمد الخامس، غيقول لك ها هي راه المحل en face معاه. ها هو المحل هنا فين جا، ها هي الصيدلية وهذا هو المحل. تبغي تبان اسماعيل؟ يعرفوك؟ هانتوما ها هو اسماعيل اللي كنصور لكم دائما عنده. حافظوا على الصورة ديالته، راه كاع الدراري هنا كيعرفوه اسماعيل وهشام، راه هما الحمد لله خوت. هذا هو المحل، هانتوما المحل ديالهم، راه كاين ال dépôt لداخل. انا غادي ناخذ لكم دابا النمرة باش ان شاء الله تواصلوا معاهم، والله يسهل عليكم. اللي قصد البيع والشراء الله يسهل عليه. هشام عطيني ال carte visite. اي تساؤل ولا استفسار عندكم شي حاجة ما عرفتوهاش ولا هذا كتبوا لي في التعاليق، راه ان شاء الله غادي راه كنجاوب على جميع التعاليق ديالكم. المهم ال carte ال visite هذه عند هشام لطفي، بيع جميع الملابس الداخلية للنساء بالجملة ونصف الجملة. الزنقة العباسية راه هي هذه الزنقة اللي وريتكم، السطوب الاول، الطريق راه كدي وكتجيب. اللي جاي من طريق مديونه، اللي جاي من طريق مديونه يدخل على السطوب الاول، تدخل الطريق اللي غادي للبرارك. الطريق اللي غادا للبرارك صافي. كتسولوا على صيدلية محمد الخامس كيقول لكم ها هي راه المحل en face معاه. بالنسبة لنمره هشام راه هي 06 23 16 43 29، 06 23 16 43 29. نمرتك اسماعيل، نمرتك مليح عليهم. 06 70 40 92 74. عاود 06 70 40 92 74. قيدوا عندكم النوامر الله يسر عليكم. اللي كيقول لي ال carte visite ما كتبانش لينا النمرة، ها هما انا قلت لكم النمرة بالصوت ديال هشام، واسماعيل تا هو عطاكم النمرة ديالته. توكلوا على الله، المحل راه ميسر وماليه ميسرين وسلعتهم ميسرة. الله يسهل عليكم والله يسر للجميع. غادي ان شاء الله نسد معكم هذا الفيديو حتى نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد.